السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. وانتم كتشاهدوا لي هذا الفيديو هذا من بعد الغياب الطويل لمدة 7 شهور الخوت، الظروف صحية. مهم رجعت وبغيت نرجع بقوة. الى لقيتكم باقيين تحفزوني ان شاء الله وتعاونوني وتوقفوا معايا. هاد القناة كنت دايرها شحال هادي، والصراحة ما كاينش متابعه، ما كاينش واحد المشاهدة، ما كاين والو، فيها التعب. صافي وقفتها، وكنت جاتني ظروف صافي وقفت. دابا قلت غادي نجلس في الدار، غادي نقابل الوليد ديالي، علاش لا ما نوليش نحيي هاد القناة. وقفوا معايا الخوت ونسترزق الله تاينا منها، لما لا؟ يعني راه كاين محسن مني والحمد لله امورهم ميسرة، دايرين قناة وخدامين على وليداتهم، الله ييسر لهم امورهم. مهم خوتي انا رجعت معاكم ونتمنى من الله تشجعوني كيف قلت لكم، وغادي نبدا معكم ان شاء الله. دابا هذا الفيديو هذا من بعد هذه المدة ديال 7 شهور غادي نرجع معكم ان شاء الله، نرجع ندير فيديوهات. نتمنى من الله تبارطاجيو لي الفيديوهات، واللي شاف واحد الفيديو دير like فضلا وليس امرا منكم، والله يجازيكم بالخير. وديك الساعات نطور شوية من المحتوى ديالي، اللي بغيتوه قولوه لي، زعما نشارك معكم يومياتي، روتينات ديالي، فلوغات. المهم على حساب نتوما شنو بغيتو، انا ما عنديش مشكل. طلباتكم فوق راسي وعينيا، وشكرا لكم اخوتي. وغادي نوريكم شوية ديال المعاناة ديالي، تشوفوا الدنيا كيف دايرة عندي. علاش اليوم كنبات في الصاله عندي بيت النعاس، كيبات فيه الراجل، كيفيق هو كيخدم بكري، انا كنبات فايقه مع الوليد ما شاء الله تبارك الرحمن، ما كينعش بصفة نهائيا، ولا غمض عينيه واحد القسمين ولا كيعاود يفيق. شنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي غاز قاتلينو في مصير ناسو، الله يشافيه ويشافي جميع المسلمين يا ربي. واليوم دابا هادي يومين كنبات في الصاله، ما نقول لكمش كيفاش درتها، كيفاش على حاله رديتها. ودابا نضت تحزمت وقلت غادي نوض نضرب لها شي جمعه، وغتبقاو معايا نوريكم كيفاش دايرة الصاله. ما تضحكوش ليا خوتي، راه ماشي تقولوا زعما معفونه ولا، ولكن راه لا اله الا الله. والله خوتي ما كنعس لا بالليل ولا بالنهار، الترابي ديالو حارة بزاف و les gaz قاتلينو. وانتم بقاو معايا خوتي، غنوريكم الصاله كيفاش دايرة. ها انتم شوفوا الدنيا مقلوبة. ها غنوريكم لهيه في المراية، ولكن غادي ندور غنوريكم كلشي، ما غنخبي عليكم اخواتاتي حتى شي حاجة. ها ما غاديش نوريكم انا الدنيا مجموعة، نوريكم كيفاش الدنيا عندي وكيفاش ان شاء الله غادي نجمعها. شوفوا شوفوا اختكم، شوفوا شوفوا اجيو تشوفوا شنو عندي هنا. شوف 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 شوفوا بعدا الزربيه، هاي انا بديت كنجمعها. ها شوف نط كنجمع وقلت والله تنشارك مع خواتاتي هذا الفيديو، نبدا به ان شاء الله. ها هي، ها هو الفيديو، راني بديت كنجمع الزربيه، بديت هنايا كنجمع. ها نتوما خوتي شوفوا على معاناة، شوف شوف الحوايج هنايا عندي، ديك ال couvre اللي راني مصبناها. ها نتوما والخانز انا دايرة في المهيد ديالو، ها هو حدايا حاطاه في الوسط، ها هو ها هو الا كنتو كتشوفوه، ها هو ها هو ها هو حاطاه تما كاينه، دايرة في ديك المهد. شوفوا اخوتي، ها عندي هاد السبوخه هادي ديال كاما وحده، ها هي غلفتها بليزار، وفي الليل كنحطو غير حدايا في هاد المهيد هذا، كيجيني مزيان. علاش كنبقى نحركو. وهاد الكاما هادي ديال بلاصة وحده هاد المطربه كنحطها وكندير فوق منها بطانيه صافي، وكنعس فوق منها. ها نتوما خوتي شوفوا المخاد ديال الجلسة الاخرى عندي، هاي حتى هي درت باش نجمعها. ها هما فين حاطاهم، ها هم عمراهم فوق السداري. ها نتوما خوتي. ها نتوما خوتي شوفوا فين جامع داك. ها نتوما شوفوا الطبلة خوتي، شوفوا الطبلة، شوفوا المعاناة، شوف شوف شوف. شوف ها شوفوا المخدة فين كاينه فوق الطبلة، الزيوفه ديال الكوزينة. شوفوا ها نتوما هاد القفيفه كنبيتها حدا راسي، ها هي. شوفوا هنا شنو عندي عاود، ها عندي ديك الزربيه كنت صبنتها قبل العيد وكنت موقفاها مور الباب، داك الباب كنرجعو هكايا. شوفوا هاد المنطات هادو جمعتهم غادي نصبنهم، ها نتوما شتي اخوتي، شفتو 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 على حاله، شوف شوف شوفوا على حال، شوفوا على حال. ها هو الخنوز، ها هو الخنوز، ها هو دايرة في الكونه، ها هو ها. ها انا كنبان لهيه في المراية، انا كنبان في المراية، هيا انا. شوفوا القشور ديال الزريعه، شفتوا القشور ديال الزريعه. غادي نجمع الصاله ونرجع معكم اخوتي. خوتي بغيت نجمع الصاله ونرجع معكم، ولكن شفت الفيديو طول فيه 7 دقائق بركة فيديو من بعد هاد المدة هذه طويلة 7 دقائق. يا ريت لو كان بنادم يشوف فيديو ويدير له مشاهده كاملة، يا ريت يا سيدي يا ربي. وشكرا لكم اخوتي، الله يسهل عليكم. الا ما بارطاجيو ليا القناة بارطاجيو لي الفيديو، وبغيت نرجع نخدم في القناة ديالي، نشارك فيها يومياتي عادية البسيطة كيف كنعيش نهاري عادي. يلا شكرا اخوتي، الفيديو اخر ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، تهلاو في راسكم، الله يجازيكم بالخير.